العروة الوثقى. قال الله تعالى: ما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. فهذا هو الأساس في الدين، أن نعرف الله بأسمائه وصفاته وأفعاله ونوحده بذلك. فإذا كان هذا منزلته في الدين فإنه لا يترك ملتبسا مشتبها يتخبط الناس فيه خبط عشواء. وإذا كان الرسول صلى الله عليه وسلم علم أمته المسائل البسيطة في الدين، فما بالك بهذه الأصول العظيمة؟ فهل يدعها ملتبسة مشتبهة يتخبط الناس فيها؟